مراتي بتدخن وريحه بقها بتبقى وحشه. قولي له شق فيه. شنطوزه، الستات دايما هي اللي بتشتكي من ريحه بق الرجاله يا شنطوزه. ايه؟ مين؟ ايه اللفظ ده؟ ايه بقى؟ ما انا مش مستغرب ان في مهزأ بيشتكي من ريحه بق مراته، بس ايه اللفظ ده؟ تعالي بصي اها، لو ناويه تبوسي جوزك لا قدر الله ولا اي حاجه، لو ناويه تعضه مثلا، او ناويه تخلص منه، او ناويه على وشه. لازم يبقى عندك المعطر بتاع البق ده تفضل ريحته يعني 6 ساعات او 7 ساعات متواصله، 3 ساعات متواصله. والمعطر بتحطيه بتعملي كده 3 ساعات متواصله. بابا انتوا ليه بقيتوا تشخوا الحاجات دي عليه ليه بقى كل حاجه كده بابا؟ مين المهزأ يعني؟ هي دي اللي هتنصحك؟ دي اللي تقول لها بق مراتك يا راجل تعبان يا كابتن. لا والله والله يعني تعبان ده والله تعبان.